يلا طلاب، راح اقرا، انتبهوا وياي. استاذ، ايش تقرا؟ قصيده غير اسئله. اها، يلا خلينا نكتب عليك يا الله. لك هو اليوم انا ما حافظ. السؤال الاول تعليل. استاذ، شنو هو تعليل؟ روني، معناها توضح. شو خله هو يوضح؟ ولك شو اوضح؟ هو غير امتحان. لك هو هذا السؤال صعب. السؤال الثاني تعريف. اقول لك حسن، شنو تعريف؟ والله روني ما ادري، قبل كان احنا طلاب زربه، لك هم التعريف ما حافظه. يلا خلينا نكتب عليك يا الله، دكتب وين ما تصفى تصفى. السؤال الاخير، من هو حمورابي؟ لك هذا السؤال اعرفه. اي بالله، من هو حمورابي؟ صاحب ابوي. وش راح تكتب بالله؟ اكتب لهم صاحب ابوي. دكتب عليك يا الله ولا تكتب صاحب ابوي، هم صحيح. يلا طلاب، جيبوا الاوراق. لك هو انا ما مجاوب. استاذ، ايش وقت توزعهن؟ ان شاء الله باكر. لك روني السجاج ايش بيه ضايج؟ مبين ما مجاوب. روني. نعم استاذ. عافية ابن 50. الف الحمد لله والشكر. حسن علي 40. استاذ، ومنك 10 مال يومي، هاي 50. السجاج راسب. شنو انا راسب؟ لك هاي شبيك يا معود؟ ولك روني راسب، عود رسب بالامتحان وهيك، ايش حاله يعيد السنة؟